كنت فاكرة نفسي حمل على الدنيا لحد ما عرفت مين اللي كان شايل الحمل الحقيقي. أنا رنا. يمكن لو شفتيني من بعيد تقولي عليا بنت عادية، يمكن حتى تضحكي على حركة من حركاتي أو تعليق ليا، بس لو قعدتي معايا شوية هتسمعي نفس الجملة اللي بسمعها من سنين: انتي صعب التعامل معاكي، أهلك مستحملينك ازاي؟ الجملة دي ما بقتش مجرد كلام بيتقالي، لأ، دي بقت زي ختمة على قلبي. كل ما حد يزهق مني يفلت مني بنفس الكلام: انتي متوترة على طول، خايفة من كل حاجة، محدش هيعرف يعيش معاكي، حتى لو اتجوزتي جوزك هيطلقك، انتي حملة على الناس اللي حواليكي. والمصيبة بقى ان هما في الاخر يقولوا احنا بنقول كده عشان خايفين عليكي. بس انا ما كنتش حاسة ان هما خايفين عليا، انا كنت حاسة ان هما خايفين مني. انا من وانا صغيرة وانا حاسة اني زيادة، حاجة تقيلة في المكان. وانا طفلة كنت بخاف من الضلمة، من الاصوات العالية، من الزعيق، من اي حد يتخانق مع حد قدامي. لو بابا زعق لماما احس ان البيت كله بيقع فوق دماغي. لو اختي اتخانقت مع اخويا اقعد ابص عليهم واعيط وكأن انا السبب. كنت احس دايما ان السبب في اي مشكلة بتحصل انا اكيد عملت حاجة غلط. كبرت شوية وبقيت اسمع تعليقات من نوع: رنا دي حساسة زيادة عن اللزوم، رنا مكبرة الموضوع، رنا دماغها تعبانة، رنا بتقلب الليلة نكد. اللي حواليا كانوا شايفين ان الموضوع هزار، كلمة وبتعدي، بس انا لأ، كل كلمة بتدخل قلبي زي مسمار، بتفضل جواه، كل ما حد يجي بعده يزيد واحد. اهلي نفسهم وانا بحبهم والله، بس كنت شايفة ساعات ان هما بيبقوا اول ساعة اول ناس بيوجعوني. ماما بتقولي دايما انتي بنتي وقلبي، بس يا بنتي اللي انتي اللي مخلياني على اعصابي على طول الوقت. بابا يقول لو انتي ما اتغيرتيش هتفضلي لوحدك طول عمرك، محدش هيستحملك. الكلام ده مش بيتنسي، بتسمعيه. بسمعه وانا عندي 12 سنة او 15 سنة، 20 سنة، لحد ما تصدقي انك فعلا محدش يحبك، محدش هيطيقك، انك حد مش سهل، حتى لو حد دخل حياتك هيعكها. كبرت ودخلت الجامعة، بس جوايا نفس الاحساس الغلط، ان انا اللي غلط وانا اللي مزوداها وانا اللي بتوتر وانا اللي بخاف، انا اللي مش طبيعية. كل ما حد يقرب مني دمي يبرد، اقعد اقول لو عرفتي حقيقتي، لو عرف حقيقتي مش هيكمل، فاعمل ايه؟ اهرب دلوقتي ولا اهرب بدري قبل ما هو يهرب هو؟ مع ان الحقيقة ان انا كنت واصلة لدرجة ان انا مش بحب نفسي اصلا.